والآن مع قصيدة لشاعر العرب الشاعر والإعلامي نايف غايب المطيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعد الله مساكم بكل خير، وأنا سعيد حضوري الثاني. حضرنا عند الشيخ تركي وربعه في الملتقى، تشرفنا بالحضور في تكريمه للعاملين معه في المهرجان. وكلمة للحق، الرجل هذا حر من ماكر أحرار، وله موقف احتفظ به نفسي، شاهدته مرء العين لا يصدر الا من رجل عنده بعد نظر ورؤيه وتدارك للامور، ولا هي بغريبه عليه ولا بغريبه على الحموله اللي هم منها. قبل مشاركتي الاساسيه فيها ابيات في ابو بدر وهو يستحقها، يقول: المراجل مالها غير رجال جسور، المراجل مالها غير رجال جسور، يعرف حقوق النشامة ويثني دونها، وكلمة العاذل اللي جات خلاها عبور، وصد عنها وانبدت سايدة يهونها، صير مين في المصاعب على الشدة صبور، ما تلون لو كستها الليالي بلونها، وقفت تشفي وله معها للبيضة شبور، وانت عزول الصعيبة حصد مضمونها، مثل تركي هدته في اللوازم ما يبور، وانت علل المعالي عرف مكنونها. مثل تركي هدته في اللوازم ما يبور، وانت علل المعالي عرف مكنونها، ابن ضمنه مدهل الراي حلال الامور، وكل حر هدته للعرب يطرونها، يا ابو بدر الله يسعد مساك بكل نور، انت مدهال الرياجيل وانت عونها، والمراجل مالها غير رجال جسور، يعرف حقوق النشامة ويثني دونها، وانت كفو لها الكرامة. مشاركتنا اللي شاركنا بها وانت شرف نعيدها لكم الليلة. الشعر جاله مجال وفاحت بصدري دلاله، واحتمل موقف وكل فاللوازم دون قوله، واجتمع فرحة وطن مع ملتقى روس الشكالة، وارعد الجاش وهطل واسمه وهيجنت الهطوله، وجعل شعر اللازمه يقصر يا جاني مجاله، يندثر حرفه وذكره ينقطع محدن يقوله، يا وطنا عشت فخر للعرب في كل حاله، ويحفظ الله قاتك وتدوم رايتك محموله، يا وطن خير الرجال ومنبع النور الرساله، فيك بيت الله عمار وفي ثراك ايضا رسوله، يا وطن يطول عمر اللي لك يميل عقاله، شامخ مهاز رجم لا هوى واعلن نزوله، ذاك ابو متعب تعامل ضد عون المنعناله، مخلبه يدمي وفي حجاجه سنه البرق ومثوله، وعن يمينه سيف هالبتار سلمان ارتكاله، غيث من حده زمانه وانكفت عنه فلوله، وارجع الميقاف ربعي وانثني مجد وبساله، والجمل ما هو جمل لصار ما ينقل حموله، يا بني عباد يا نبع التسامح واعتداله، يا اهل التاريخ واهل السايده واهل الرجوله، يا اهل المجد التليد وعز من عانيه جاله، يا صناديد الرجال وشذرة العز وزحوله، من نواكم بردة ما جت عن الجمة حباله، والله اللي يبطي هذري بالقصى ويعد هوله، منكم اللي يحتمي للقول وتبرهن افعاله، متعب الجبرين تشهد لهم عن الندر افعوله، ومنكم اللي عد عن 90 خيال الحاله، فيصل سقيان معيار الشجاعه والبطوله، ومنكم ابن قطيم زي زوم الوغى عوق الجهاله، مروي رهاف السنان وسقم من ساقه فضوله، غير ابن بنش حزام المنتخي جاهه وماله، حجة السيف الرهيف ومثبت بالفعل قوله، والعضاله وابن درويش وجه ازراع الجزاله، وابن مدلج وابن حوته وابو قرنين وخيوله، غير ابن شلاح حلال النشب رمز العداله، لو كبر حجم القضيه في در الشيخ محلوله، واذكر النتري وفعل المندهه وايضا خصاله،
والويحز والمجلة وابن مزنان ووصوله، والمشاريف ومقام الجش وجبار ومثاله، وابن هدبة والحامر لا بدا في الراية جولة، وابن مذيخ والزنيني والمريبيط وكماله، والظوافر والجعافر لاحتم الفعل استووله. مرحبا فيكم عدد ملاح برق في خياله، عند شيخ يحتمل موقف ليا دقة طبوله، عند ابن ضمنه مقر الجود مدرك كل طاله، صير مين يرتتي للسايده فخر ورجوله، يوم تركي خصني في دعوته طيب وجماله، شاش راسي والشعر حية ونوخ لي ذلوله، جيت أشارك وافتخر والشعر زان وطاب فاله. عند شيخ اللي احتمل الموقف تبرهن لك فروني. سلامة. الآن مع الشاعر المعروف لافي الصيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يمسيكم بالخير. باسم تركي هلا يا مرحبا بالضيوف، مرحبا بالنيابة عد وبل الرشاش، عند شيخنا اليا منه حضر له وقوف، وقفة الواثقة الصنديد مربوط جاش. تركي ابن عجمي عند الجميع معروف، راس من روس ما ساسه بساس هشاش، شيخ عن شيخ يفرق مثل فرق السيوف، شيخ شيخة اشداد وشيخ خاتم ومعاش، شيخ عن شيخ يفرق مثل فرق السيوف، شيخ شيخ عن شيخ يفرق مثل فرق السيوف، شيخ شيخة اشداد وشيخ ختم ومعاش، وابو بدر العصامي فالمواقف ينوف، لا نخيته حذف بشته وشمر وشاش، ما تبين الفروق الا معكسه الظروف، يا كذا شيخ قول وفعل ولا بلاش. قصيدة المشاركة اللي شاركت بها في ملتقى بني عبد الله نعيدها مرة ثانية، ولو حصل ثالثة عدنا أو رابعة. سلام الله سلام العبد لي على بني عباد، سلام العزوة اللي كل من في نجد يعرفها، بداية والبداية من حزامي والشداد شداد، عسفت المهرة اللي حبلها في كف عاسفها، علشان المواقف شلخت تطوي طويل الماد، تباهى بالسيوف اللي تشرفنا مواقفها، على طار المواقف على طار المواقف والشجاعة للشموخ أوتاد، هنا روس العرب ما هي بحاجة من يعرفها، هنا هنا دار المكارم والكرامة للكرم ميعاد، هنا مدهال ضيفان العرب هنا مضيفها، هنا الماضي هنا الحاضر هنا مستقبل الأحفاد، هنا علوم الحياة وكوكب الأرض ومعارفها، هنا التاريخ والقادات والفرسان والأمجاد، هنا الردات والصولات في نجد ونوايفها، هنا بريه وهنا علوة وثالثهم، هنا عباد هنا ربعين طير، هنا بريه وهنا علوة وثالثهم، هنا عباد هنا ربعين طير، سيوفها تبرى مناسفها، هنا للمعجزات دلال وفعول الرجال قناد، هنا للمعجزات دلال وفعول الرجال قناد، هنا كتاب تاريخ السلف هنا صحايفها، هنا معنى الولا لقيادة المركب هنا الرواد، هنا من يمن الزوار جايعها وخايفها، هنا من ناصر الدعوة هنا من يعكم الأضداد، هنا من ناصر الدعوة هنا من يتعم الأضداد، هنا مجلس مخضب تلحدب هنا سوالفها، هنا الهيبة هنا القوة هنا الحكمة، هنا الأسياد هنا الشيمة، هنا الخوة هنا الحرب وكلايفها، هنا العزة هنا الجيرة هنا السيرة، هنا العباد هنا اللي من رسول الله وهبها اسم يشرفها، هنا شيخ المراجل هنا هنا شيخ المراجل تركي بن قطيم، قوم ونات له البيضة على ما طال حقه ما تسلفها. سلامة.
الآن مع الشاعر النجم، وأنا بسميه صديق المنابر، الشاعر المعروف محمد سعد الهجلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساكم بالمسرات. أولاً الحقيقة أتقدم بالشكر والعرفان لأخوي الشيخ تركي بن عجمي على مبادرته لهذا الحفل، وقبلها على الملتقى الجميل الذي حقيقة كان مشرف ومميز، وبجهود بتضافر جهود جميع أبناء قبيلة المهاكة، ولا يستغرب عليهم وبيض الله وجههم. أنا حقيقة اليوم أترك المجال لزملائي الشعراء لأنه الكثير منهم ما شارك، فأعتذر من الأخوة ونترك المجال لزملاء الشعراء، ولو والله أني يشرفني المشاركة. فبعد شكراً الشاعر محمد الهجلة. لازلنا مستمرين مع الشعر والشعراء، والآن مع الشاعر الحميدي ساعد العزيزي. السلام عليكم ومساكم الله بالخير جميع. لو انحت بيوت شعري من سبايك ذهب، لو انحت بيوت شعري من سبايك ذهب، قدمي مناجم تشرف جودته انتاجها، سلام يا حفل من قام فيها كسب كل المدايح وما تعنيه بمنهاجها، نجم الادب يهتدي به من يتيها، الادب افعالها الساميه للطيب معراجها، الشيخ تركي محصلها بطيب ونسب، كف عن الطايله مشح حداجها، الشيخ تركي محصلها بطيب ونسب، كف عن الطايله مشح هداجها، كف عن الطايله مشح هداجها. الشعر يسمو بشخصه قدر مدري عجب، وفيها القصايد تسابق قوته امواجها، فرض جزيل احترامه بين عينه وهدب، ومكانته بالجمايل شيد ابراجها، بمنجزاته تملك كل صدرنا رحب، وبمنجزاته اعداه مسبب ازعاجها، يبدي مبادي سهيل ولا حياته غرب، كلمه نعم كاس بن شيخ الوفا تاجها، من هو تسلح بعرفه مثل تركيا غلب، فزعاتها الناجحه من يحصي افواجها، عز الله انك كفو، عز الله انك كفو، من يمدحها ما كذب، عز الله انك كفو، عز الله انك كفو، من يمدحه ما كذب، حقيقه ما تفوه قول هراجها. وسلامتكم. صح لسانك الحميدي العزيزي على هذه القصيده المميزه.